ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا. سبحان الله. ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. ما شاء الله. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. سبحان الله. ما شاء الله. المصباح في زجاجة الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. जिंदगी दराज हो। المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب ما شاء الله. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من
الزجاجة كأنها كوكب دري الزجاجة كأنها जिंद माने पिया वसें पिया नूर سبحان الله سبحان الله ما شاء الله في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه سبحان الله يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال يسبح له فيها بالغدو والآصال ما شاء الله في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال ما شاء الله بارك الله رجال لا تلهيهم تجارة
ما شاء الله. رجال لا تلهيهم تجارة ما شاء الله. رجال يخافون يوما ما شاء الله. يخافون يوما يخافون يوما ما شاء الله ما شاء الله. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. رجال لا تلهيهم تجارة رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع ما شاء الله. بارك الله. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ما شاء الله. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. الله يرزق والله يرزق سبحان الله.
ما شاء الله. يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في
سبحان الله. بارك الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا يعبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد
حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور